شاعر الكون أحمد المغربي. مش عارف أقول شعر النهاردة ولا أقول، ممكن أقول نكتة. بسم الله الرحمن الرحيم. دكتورة زينب، أقول لك شعر في أي حاجة، وأقول لك شعر في أي حتة، وأقول لك شعر في السياسة وفي البليزر والجاكيتة، وأقول لك شعر في العيادة وفي العلاج والروشيتا، وأقول لو حتى في طفل نونو لسه بيشد البافيتا، وأكتب بدل النص 10، وأكتب شعر بسكليتا، وأكتب فوق 100 قصيدة، وعندي بدل المعنى 6، وأكتب شعر على الحيطان والرخام والموكيتا. أنا شاعر بسيط لكن شعر إيه أي جتة. شكرا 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 لك. شكرا لكنز الشعر أحمد المغربي.